تطلعي؟ Coucou, bonjour ولا bonsoir ولا bonne nuit. ما راكيش انتي الاولى، كاين وحده الاولى. شيرات مرحبا بكم، اين انتم؟ مرحبا بكم، اين انتم؟ شو هضره كي دايرة اليوم؟ رمضان vraiment راه كاتلنا ودخلتنا سلعه جديدة بغيت نوريها لكم باش نفطر. عجزت باش ندير des stories ولا يطلعوا لنا شوية اللي فيه. سلام سلام، تنطقي ولا ما تنطقيش انت؟ نطقي. دويهم مالو كي راك؟ هي ما تعرفيش تهضري. سلام سلام، شوفوا لي في دخلنا لكم سلعه جديدة تلايمو غير شوية نوريكم كاع les modèles راهم disponibles درويك ومور فطور ان شاء الله. لكن عندنا وقت نحطهم لكم porter. لا ما كانش راه جاي ادم. لا غير ردي والو والو ويا خلي تعاود ترده. لا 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 لا، قلت لك راه جاي ادم. تحياتي ليك بنت بلادي، ربي يعاونك. ميرسي خويا، ربي يحفظك. ايوا راكم الشيرات طلعوا. بارطاجونا ال live، كاين توصيل. مرحبا اختي، هيا غادي يقفلوا. راه غالبكم، راه كاتلنا اليوم، ماشي راه غالبنا. شحال بانت لي نهار ثقيل. سلام سلام. OK les filles صافي الصون نبدا. ها كي راكم؟ Ça va الحمد لله. وانتيا كي راكي؟ كرام الدار ما شاء الله عليك. نتمنى لك نتمنى كاين توصيل واد الصوف. وكاين اختي، كاين 58 ولاية. رقم الهاتف 05 59 80 05 59 85. شي حافظه راه كاين في انستغرام، راه كاين publication épinglée ولا 54. OK les filles، هاي نبداكم les modèles اللي دخلوا. شوف موديل ولا فوت خويا فوت. شوفوا لي شيات، هذا موديل تاع الجوهرة doublée. هذه جوهره doublée تاع deux pièces، ما حددناهم ما والو. شوفوا les couleurs. هذا الموديل تاع جوهره doublée تجي manches longues. شوفوا في يديها كي دايرين. هاي شوفوا مخدومة هنايا كاع بالرنده. هذه رنده مازال ما حددتهم، بغيت نوريهم لكم ومن بعد كي نحددهم في غد. تجي doublée وفيها من تحت une fente وجهها محلولة. راهي disponible en plusieurs couleurs. وراهم ال couleurs فيها في ال bleu. هذه شابه، هذه gris، هذه gris، هذه bleu ولا gris؟ bleu صوفيا ماشي gris. هذه bleu ولا gris؟ bleu gris. Gris. OK gris. les filles هذه bleu ولا gris؟ بدا الوقت يفوت الله يرحمكم. OK رانا نوريكم les filles. هذه مهم، هذه تجي doublée فيها في ال gris بال doré. شوفوا فيها هنايا بالرول. هذه في ال rose. شابه هذه في ال rose. كاين في الموف تحتانيه تاعها تاني موف. كاين في ال bleu، كاين في الموف بصح تحتاني تاعها يجي mauve foncé. كتشوفوا هذيك جاية بال gris ولا عندك تطبق الالوان. سلام اختي. كاين هاد la couleur تاني، هادي vraiment waouh couleur. شوفوا الخدمة شيرات. ورينا الجليل simple، راني نوري لكم صبروا ليا. و les prix raisonnables. هادي في ال bleu clair، هادي في ال bleu ciel. شابه. هاك شوفوا لي هاد الموديل تاع الجلابه، جاية simple كاع، ما فيها والو. تجي هنايا عندك الخدمة تاعها شابه بالبزاف. هادي عندك الخدمة تاعها كي دايره، عندكم من تحت. قاع نلبسها لكم غير هاكا صاي. لا، غادي نلبس غير هادي العيان. انا كي شغل حوشه عرب، انا هذا دايرة تحت الحال. شابه هادي، شابه بزاف، جاية simple classe مع sabot. وكنت انا باش نلبس لكم، انا غير نوريكم. فيها هاد la couleur. شوفي عند محمد راه يحدد عاد فيهم، فيها في ال gris. شوفوا ال gris. مازال مازال. هادو راهم يديروا 1 مليون 600، مليون 600. ماما ما قالت لك بيلا ولا كاين هادي في الفاغ؟ قلت لها والله لا ماما قالت لك بيلا، خزرت فيا، خلعتني، خوفتني. كاين في الفاغ. شوفي عند محمد كاين les couleurs في هادي، كاين en gris. معليش جيبي غير نوريهم les couleurs. وكاين في الموطار. كملوا هاد الموديل. لا، كاين في الغوج. هاي الخيار ويا هاد la couleur. على انا ما تفهمش هاد la couleur. على شوفوا الغوج. طب محمد commenta قال لكم طب شفتي شنو؟ ضربي حبه، ضربي حبه. هادي نلبسو الغوج. هاكي ضربي هادي هادي. لا، الغوج صافي. كبيرة عليك، كبيرة عليك. يا رانا في حوش، كبيرة عليك. ما تقراوش وما تجاوبوش، انا نقرا ونجاوب اختي. طب oui، vous êtes où؟ في واحد اختي في les Castors عندي في روشا دوبالا. طب قلت لهم ما غاديش نوري روحي في ال live، حيت روحي عود مدخلاني في كاع. دوك نزيد نوريكم موديل واحد اخر شريت. هاك ربيها عملت centre حطور. شوفوا هذه راهي لبستها سلاف، خصها sabot سلاف. اش تبان؟ هاك voilà، شبه هذا. OK les filles، شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل هذا تاني classe. راني غير نرفد، مانيش نوريكم زعما les couleurs ولا bref. شنو لا sabot شوية؟ شنو هو الدخل؟ شوف هاد الموديل تاع الجلابه شابه هادي. نتوما ما تشوفوش هاد التخنتي شاني دايرة انا. شوفوا الذهب، هادي تجي جبلية، تجي محلولة منا ومحلوله منا، وتجي خدمة تاعها غير هنا وهنايا في اليدين وهنا جبلية. شوفوا les détails. هم يقولوا يو هادي فيها في الغوج، شابه rouge بال blanc بالبزاف classe. لا، الدخلاني تاعها doublé، عندكم كي داير من الداخل. des prix راهم raisonnables. هذا الشحن دخل لنا غير اليوم، ما حيش ليا. كاين هاد la couleur، عطيني les couleurs باش برخص. كاين هاد la couleur هادي jaune citron مع bleu gauloise، وعندكم le dos تاعها كي داير. كاين طبعا محمد ثاني يجيب لي les couleurs. انا محمد. كاين هاد la couleur هادي، la couleur pastel شابه بالبزاف بال grenat. وكاين هاد ال vert بال bleu. زيدي وريهم موديل. دورينا هذا. لا، كاين هاد الموديل. شوفوا ها هاد la couleur، عندكم هاد la couleur واو. ما راناش مسمحوا لي بصح تعجبني سلافي اللبسه و story. OK ماشي problème خويا، يا عجبتك هذيك هي. رايك ورايك محترم لانك رجل محترم. يا هذا عجبتكم؟ شوفوا لي هذا الموديل تاع اسمها هذه جلابه مخدومة هنايا كاع بال broderie والسفيفه. جيبوا لي les couleurs، ما تخزروش فيا. وفيها في اليدين وفيها les couleurs. كاين هاد la couleur. اليوم الاخرى راهي عيانه، راهي كشلانه. انا تعطينا les couleurs، les modèles. كاين في bleu gauloise، شوفوا bleu gauloise كي شابه كيرت. كبير عن محمد اللي راهم كاينين تاني. غادي نوريكم واحد القرا قفاطين. هذا فيه شابه. هادي مع sabot ال rose وشال تجي واو ولا اروع. وين جاي محل تاعكم؟ le prix تاع ال bleu gauloise شوفي راها ما بين 16,000 17,000 هكا، ما مش غالية. واو هادي جبلية. واه اروحي جبلية وشوفي حقيقة هاد الموديل. هاي اللي فيها هذا الموديل الثاني. شوفي هذا الموديل عندك هذا ال perlage. كاع ال perlage اصلا هكا. Non les filles، شوفوا لي هذا الموديل. شدي لي شدي هذا الموديل. اي شوفوا لي هذا الموديل تاع الجلابه، هذه vraiment classe. انا هذه عجبتني، خدمة تاعها غير صفيفه، غير هنايا broderie بال perle. هلا هذا كاع perlage تنبات كما تقولوا، هذا تنبات كاع باليد. شوفوا الخدمة كي دايرة، شوفوا oui سويت نعرف ما على باليش. الشعب يطالب بال prix وحنا كمان نطالب بال prix. شوفي les prix raisonnables. شوفوا هذه فيها قلت لكم هنايا وفيها في اليد وفيها من تحت. هذه pièce unique شابه بالبزاف. هذه شابه عجبتني. فيها هنا وهنا وهنا كتانها crêpe de soie يلعب وحده. غنوريهم les couleurs. لا هذا d'autres modèles كيف كيف. لا لا غير صح. غادي نوريكم هذا الموديل، هذا ثاني بال perlage. هذا الموديل اللي دخل جديد الصفيفه غير هنايا غير شوية على حساب ال perlage. شوفوا خدمة كاع باليد كما تقولوا، متقونه غزاله تحفة. راني ندويه. شوفوا في اليدين راني نعرف نهضر المغاربة، راني ندوي. كاين هنايا في اليدين هنا فيها هنا. راني في غادي نوريكم. تبعتي الولايات نبحتو top merci. شوفوا فيها en gris بال rose، هذه شابه بزاف couleur pastel. انا هاد la couleur راهي فيها في ال gris حصبري ومقلقه الحبوبه اللي راهي عندنا. فيها في ال bleu ciel شابه هاد la couleur. محمد نعم قد خويا تدي تشري. مرحبا زيدي. كاين في bleu gauloise شابه bleu gauloise. شوفوا قلنا الخدمة كاع باليد عندكم، الاتقان الفن الاتقان هكا. راهي تبدا اليوم صافي، راني نبدا oui. كيف عليك perlage OK le raisonnable تحت المليون ولا فوق المليون؟ كاين شوفوا تحت المليون كاين فوق المليون. عقاري شوفوا لي هاد البيضة واو فيها واو واو. شوفوا ال blanc شيرات. على بالي بليكم لاهيين غادي نخليكم امنوني les prix ما على باليش بصح les prix raisonnables. شوفوا les prix raisonnables، ارواحوا تشوفوا بعينيكم. انا après مور فطور لا قعدت ندير لكم live ونقول لكم les prix، لا ما قعدتش لا غالب. ارواحوا مرحبا بكم. شابه هذه ما شاء الله عليك. جيت شريت عليكم ما تلقيش واش تدي تالمو كلشي. مرحبا بك ميرسي. قالت لك جيت شريت عليكم ما لقيتش واش. ندي تالمو كلشي شابين، كلشي عجبها. باينة بلي طولتي عندي. مرحبا بك اختي، مرحبا. شوفوا لي هادي المعمره غير هنايا، السفيفه غير هنا في اليد، ما فيهاش. فيها وحده. فيها في اليد côté. Voilà، هادي classe. شوفوا les couleurs اللي نجيبوهم لكم حنايا، فن الاتقان. OK، هادي كيما هيك la noire. هادي كيما la noire، شفتي كتعرفي؟ هادي كيما la noire. تنبات كاع باليدين الشيرات. وهادي d'autres modèles. كافي تحلب. هاي تقول جيب ليا. هذا ما كنت قالت لي واه اختي قاعد غير نقص ونعاود. مرحبا بدعي، يعطيك الصحة. بغينا بدعية تحطيهم. OK، دوك نوري لكم شوية، الصبر هنا كاين هكا. هادي شابة بزاف، هادي couleur pastel. بوتيك في les Castors عند فيروز دوبارة. الله يبارك. زبيدة؟ يبارك فيك واه. جيبي شوية perlage les filles، شوفوا لي هذا. لا هادوك voilà voilà les filles، شوفوا لي هذا الموديل. عندكم في الفرق كيشوفوا فيها d'autres couleurs. هذه فيها واحد، فيها عطيني. Non. واه هذه مالها اليوم؟ هذه شايمه اليوم راجع في نهارها. الله يسلمك اختي، راني كل عام نشري عليكم من الحانوت، راني مولات الحانوت. مرحبا عمري. هادي شحال؟ شحال هادو؟ لا تاع لي شوفوا ها نوريهم. هادي كاع ما نسكتش عليها. هادي انا هادي كاع ما نسكتش عليها. كره عندي الوقت انا نلبسهم. عندي بعتي نلبسيها سلافه ان شاء الله. لازم تصبح. شوفوا هنا في غير نوريها غاية ما عرفتش. شوفوا هنا في اليدين، شوفوا هنايا كي دايرة، عجبتني. La classe هادي، la classe à sa place. Oui، شوفوا هاد الموديل في اليدين وهنا هاد la couleur. شوفوا راني عاقلة نوريكم في غردي. كاين في ال bleu، bleu شابه، bleu gauloise. Si modèle واحد. Non، واحد اخر. بصح هي هذيك غير حبه. هذه حبه. شوف bleu gauloise. انتوما فاين؟ حنا في وهران. كاينه هذه في انت ديك الشابة الثانية. Voilà، شو اللي وريتها لكم دروك؟ هذه في couleur واحدة اخرى باستيل. عندكم les détails هذوك الشابين شيرات perlage، ال perlage و crêpe de soie يلعب غير روحه. هاي منها عطينا هذا. عيطي لها الاخرى من عندك فيها les couleurs. قولي لنا les prix، ماذا بيا نقول لكم les prix، والله ما راني عارفه. دخلوا غير دروك دوكم من بعد كينا ما فطور كي تجو تلقوهم. بصح les prix raisonnables. موالفه تقولي les prix ما على باليش، خرجي برا ورينا وين. OK دوك نخرج برا نوريكم وين. وريتهاش هاد la couleur؟ هاي وين هذا؟ الو جيت البارح لقيتكم مبلعين. لا رانا حنين. ولا دوك نجي عندكم. شوفوا لي هاد الجلابه تاع السيروم بقات غير حبه. ولا قال دوك ما تقلقش على رزقك، ما تقلقش على رزقك. شوفوا الشيرات، هاد الجلابه كي دايرة. هادي داو منها دروك، هادي حاطينها غير دروك. عرفتو كي دايرة؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. perlé كاع منا هنايا في اليدين هنا هابه بزاف بزاف. شوفوا هنا، شوفوا هاد العفسة اللي هنايا فيرزاتشي اللي راه la mode اللي راكم هابين عليه هاد العام كاع. هادي fort هادي، و les prix تاعها تاني مليح، bon prix تاع نار كاع باليدين. نحلو مور فطور، عندكم خدمة مور، نحلو مور فطور اختي. واو شوفوا les grenades تاعها، عندكم grenat شابه هذه، عندكم rouge brique. انا كاع قلت لكم ما نبانش في ال live، قد روحي نبان ما نلبس. تبقى توري غير نص حتى كملتيها. كنت مدارك نوري غير النيف، دروك النيف العينين الدنيا يطلعوا عليهم يديرهم كيلو ماكياج يبان، وانايا كيما راني نكون. هي بخير. زيدوا les modèles دخلوا جداد شيماء، عطيني قفاطين تاع الجوهرة يدخلوا دروا اللي دخلوا اليوم وداو منهم. ها راهم ملي، ها راهم ملي. ميرسي. ديروا توصيل للبيت، هنا عندنا livreur، عيطي له par téléphone. سلام، عيطي له جيب لي les couleurs. واحد هاي لي في الموديل تاع قلت لكم سولف بزاف شباب. هاتكم هنايا les détails، في فتاة تحت. شوفي هذا كبير. واو هذا وحده، هذا انا وريلهم. وريلهم هذا بزاف. هودي تحت وريلهم غير. زيدي les couleurs. معليش غير جبل. ربي يبارك عليكم شباب بلا ماكياج عمري. ميرسي عمري. شحال هكا والله ما على بالي les prix، بصح des prix raisonnables، خاطر حطيتهم غير دروك دوك نجيبها ما نقول لكم les prix. السعر من فضلك ديروا capture ورسلوا. قايز مرهم عطيني ها شيماء، علاش عطيني هادو ب les ceintures تاعهم. هادو مازال ما حددناهم الشيرات، غير شوفوا les couleurs اللي راهم disponibles. تعرف عندكم هذا، عندكم هذا اللي تلحق عليه، هذا عجبني noir بزاف بال vert بال rose. ربي يحفظكم امين اختي. فيه d'autres couleurs تاني. وين في les Castors عند الفيروس تاع دوبالا. عندكم تاع ال perlage في الشباب. voilà توري لهم هذوك قبل ما يحددهم، parce que ما يتحدد les cartons. الشباب جيبي les couleurs كيما هذا. كي راكي بابا هذا موديل كيما هذاك. هاي مليحة هايا. ايه راه رحت تحت انا بصح عندهم تحت ما عطاوكش من نيتهم تاع الاخر تاع الحلفه صابو دخل غير اليوم. شوفوا لي في روحي جابيني سولف. شوفوا لي هذا كارطون ما راهش محددة بصح هذا ولا اروع. تكون la ceinture تاعه بزاف شباب blanc، بزاف شباب blanc تاع المهيبه اللي قلتي لي شو هو المهيبه، هذا هو تاع المهيبه. كاين هاد la couleur pastel les styles col office. عندك كيف داير شباب بزاف surtout noir. la ceinture تاعه doré. ما باقيش الداخل six je pense pas باقي six. لا شيرة ما كان باقي اختي داوهم. شنو لك جا محمد ويا في ال bleu gauloise ثاني شيات ما شاء الله. تحت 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 بزاف الشباب هذا ما شاء الله. السرقة في رمضان شنو نسرقوا اختي؟ سرقوا فيك؟ وات وات. لا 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 لا. شوف هاد الموديل تاع الكارطون. دوك نخرج برا نوريكم الحانوت. شوف bleu gauloise. لا بقاو غير هادوك les couleurs، بقاو les deux derniers rouge brique. شفتي ديري الحجاب ان شاء الله على كتاب ربي. ها بوك هي ما تفتيش عليا شنو ندير، راني كبيرة ونعرف شنو ندير. لا تعرفي شنو تعطيني سلاف هذوك الجوهرة دخلناهم الجد عمري. ها راهم روحي زيدي. منورين تبارك الله. ميرسي وعمري. لقاتها السيس ولا لا؟ راه عندك الزهرة. شوفوا لي فيه هذا الجوهرة دخلت غير اليوم، بقاو فيها غير بحبات. le prix تاعها 14.50، le prix تاعها 14.50. هذه le prix تاعها الخطر على بالي دخلت غير اليوم وبحث من هذا الوقت قبيلة. هذه ولا اروع، vraiment عجبتني. شفتي فيها في الجونتيل، فيها الصدري روحك. رانا في رمضان خويا فليفله مالك معانا في bleu وهذا اللون وهذا اللون وهذا اللون ما احلاه. oui ma chérie 5500. قولي الاثمنه. حاشا باين نديرهم حبوكي عييت. زيدي جيبي لي راهم عند قعدوا معنا في ال live. غاد ماشي انتي كنتي حاله في بوزفين هي بدات. جيبي لي حبوك هذاك الموديل الاخر اللي راهم يحدث فيهم محمد. بغيت نزيدو لكم موديل. صح هادو هما شغل style CBG les des kimonos هكا بزاف شابين جايين classe. عملت في فيهم هذا في الباغ، هذا في الباستيل، في ال bleu gauloise. Normalement فيهم d'autres couleurs دوك نشوف. ديروا حجاب ان شاء الله. علاش لا ولا مساجات. شكون احسن من Clio ولا داسيا؟ خاطيني les voitures. الله يبارك ما شاء الله عليك، عندك صلاة شابة. مرحبا بكم. شحال البوتيك في المغرب؟ non boutique في l'Algérie. ديري حجاب ان شاء الله. جلابه شحال؟ كل جلابه و prix تاعها، كل جلابه prix تاعها. كمل كمل. هادو هامل هامل عطيهم، عطيهم محمد يحددهم، عطيهم. ها هما لا تحدوش كاع خويا. هادو كاين طلب طعمون الطلب حد. لا خصني نحددهم دروك خويا. اروح اروح بغي يهضر بزاف هذا محمد وانا نعيانه. اللي فيه شوفوا لي صحة. شدي شوفوا هذا الموديل تاع اللي كسموه هذا classe. شوفوا لي هذا ال caftan شريت هذا caftan ولا اروع. هذا ال caftan ولا اروع. هذا كيسموه قطيفة الهواء. la ceinture تاعك، شوفوا ال ceinture تاعك كي دايره. بزاف شباب. هذا vraiment classe. شوفوا هكا يجي محلول هاك ومحلول هاك. شوفوا راه disponible en plusieurs couleurs. غادي نحط لكم les couleurs اللي فيه. وقت مدام، انا في live، في live. انا en direct، en direct. شوفي، كاين هكا راه disponible. شوفوا، كاين هاك. حبك شوفي معاها شيماء، روحي شوفي معاها، روحي شوفي معاها. هذه. واه، روحي معاها شوفي. نطلبها بنتي هذا. روحي طلبيها اختك. كاين هكا، شوفوا، راه محلول منا ومنا. هذا في هاد la couleur، كاين في ال bleu. شوفوا ال bleu هذا، عيطوا قطيفة الهواء. سلام سلام اختي، ça va؟ هذا même pas مازال ما حددناه. شوفوا. واضح، روحوا روحوا. كاين في ال bleu، في هاد la couleur، هاد la couleur ولا اروع. شوفوا شوفوا كي داير، شوف هاد la couleur. شباب غاف شباب. بزاف هادو شباب. ها شوفوا هاد الموديل الثاني. شفتي؟ شوفي بحال شو سوليف. شوفوا هاد الموديل الثاني، هذا vraiment classe. هذا ثاني تاع deux pièces caftan. بزاف. شابه ديك خليجية ستي. كاين هاد la couleur، ما شاء الله روعه. هاي عييت. كاين هاد la couleur في ال jaune. غنحنيتي. jaune تاني شباب. في couleur pastel. Oui، عييت. باش نزيد نوريكم، même انتيا شابه، ما شاء الله، ميرسي. Oui، غادي نوريكم. هاكاي كاين هاكا موديل. واه، كانوا مع قفاطين. كاين جلالي بزاف les modèles. كاين هنايا، كاين هادو الخليجيات. لو كان غير دسيت قطيفة تاع ما الاولى. و سلام de موبيلار، ça va tata؟ كي راكي؟ توحشتك. البدعيتهم كاينين، ها هما. لا، كاين هاد الموديل هكا، كاين plusieurs choix. Même la promotion مازال راهم باقيين. كاين شوية بدعيات. كاين les châles وكاين même voilà. صحة فطوركم ومرحبا بكم.